خلي بقى على العصيلة ما مرتها تيجي نامي ندك شني شعب خلقنا في خير بس هن اجتهاد مصير داعش هذا مصير داعش هذا مصير داعش. ما مرتها تيجي نامي ندك شني كمان حريتنا خلقنا في خير بس هن اجتهاد مصير داعش ابونا وابا الدرع اللي اخترعوا لنا اياه خلي بقى على العصيله.